ونجرب اتصال 858. شايفين في الاول ما كانش بتنشط علامة السماعة دي، دلوقتي بتتنشط اهي زي ما انت شايف. لو عايز تعرف المشكلة دي اتحلت ازاي، الاول اشترك في القناة وفعل الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد، ويلا بينا. لاحظ معايا، هنحاول ان احنا نتصل. شوف المشكلة بتاعتنا تظهر ازاي. تضغط على السماعة، السماعة متوقفة، مفيش اي تنشيط. وادي البوردة بتاعت الايفون 7 البلس او العادية. اللي معايا دي بلس، بشتغل على البلس. تحاول تشيل الطبقة دي بدون اي خدش مقاومة او الكريستالة السوداء اللي انت شفتها دي. ثبت الجهاز، البوردة. تظبط السخونة تكون شديدة قوي، لأن في حالة التسخين الشديد ممكن يسبب فقد سيريال أو إيقاف الجهاز على علامة أبل. ولازم يكون الهوت اير بالزاوية زي ما انت ملاحظ، لأن بوردة الآيفون حساسة جدا، وأي تسخين زائد أو في مكان أو لو حصل أي نقطة تانية بخلاف العطل تسبب معاك عواقب وخيمة. فأنت تركز على العطل فقط. أنا سخنت عليه بس، وهجرب. في حالة لو ما اشتغلش هنخلع الاي سي ونشوف النقطة اللي بعديها. نقفل ونجرب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الجهاز اشتغل. عشان نعرف ان الجهاز اشتغل مظبوط ومفيش اي مشاكل، ركز على التفاحة، لقيت فيه ربشة في الإضاءة وابتدى النور الإضاءة تزيد، تعرف زي ما انت لاحظت اهو الإضاءة ظبطت، تعرف ان الجهاز شغال وماشي تمام بطريقة صحيحة. نجرب بقى. ادي الشبكة ظهرت كده، السيريال نمبر سليم الحمد لله. باللغة العربية اضغط الرقم 1. زي ما انت شايف المشكلة اتحلت. لو عجبك الفيديو تشترك في القناة وتفعل الجرس على الكل عشان يوصلك منه كل جديد. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.